اهلا وسهلا ومرحبا بكم على قناتكم تازية فلوغ. لاول مرة كيشاهد القناة ما ينساش يضغط على زر الاشتراك والجرس باش يوصلوا كل ما هو جديد. نخليكم مع تفاصيل الفيديو. الصراحة ما عرفتش شنو وقع ليا، تدرت هاد ال crayon كان منحوله فراسكم. بزاف كيسولني ما عمرك صورتي لينا سوسان، ما عمرك. فراسكم واش سوسان هربات؟ ناري عرفتو هذيك واحد الخطيره، اقسم بالله. شوفوا، انا من الاول كان خاطري هربان منها والله، وواحد السي صدق في محله. سبحان الله العظيم، دائما الا هرب لكم خاطركم من شي واحد تبعوا احساسكم، تيقوا. حتى انا النهار الاول جات غير خالتي طلبتني عليها، خليها خليها خليها. وداك النهار قالت لنا غنمشي اجازه ال off ديالها، حيت انا عاطياها نهار كتجلس فيه، مشي فيه عند صحاباتها والدور داكشي باش ما تقنطش. ناضت السيدة هزت داكشي غتهز من الدار كامل، شفرات داكشي اللي غتشفر وعلقات بلا الماعن. دابا فاش دخل الكوزينة كنطيب كنشقى كنغسل الماعن وداكشي، كنلقى الماعن كلهم تهرسوا، الكيسان مهرسين، طباصل مهرسين، ما عنديش معالق ديال الزاج مهرسين، دوك المعالق الصغيورين دوك الصغار شي وحدين تالفين لحتو مع الزبل. خربات ليا الدار زعما. اللي بغى يثق في شي خدامه مازال والله العظيم. فدابا قلت خلاص ما بقيتش غنجيب حتى شي وحده، الله يكون معايا وصافي. نقدر نتكافئ انا زعما باش نقدر نتكافئ انا مع صوفي ونتكافئ مع الشقة ديال الدار. كاينه واحد السيدة كانت كتجي عندي كدوز ال ménage هكا في الصباح وكتمشي بحالها، mais هي صراحة الوحيدة اللي زعما ما شفتش فيها العيب، ولكن لقيتها خدمات دابا، خدمات في بلايص اخرين، ما بقاش عندها الوقت. ف vraiment زعما تخيلوا دابا ماما مبرزطاني هي ونهيله وعيشوشه، قالوا لي والو صيفطي صوفي، صيفطها للمغرب حيت خالتي غتمشي، بقى لها والو تقريبا اقل من اسبوع غتمشي للمغرب. فقالوا لي صيفطي معاها صوفي. صراحة انا حيره ما عرفتش، هما توحشوها. انا عندي خدمة هنايا زايده، عندي داخله على مشاريع ان شاء الله هنايا، ويعني مبلبله عندي الوقت هذا الشهر، وفي نفس الوقت ما خلاص كرهت المساعدات وما يجي منهم، كرهت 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 والله. عرفتوا ما صافي ولا عندي واحد الاحساس من تجاههم، ما قادراش مازال نستحمل شي وحده تسكن معايا في الدار ولا تشارك معايا فراشي ولا تشارك معايا ماكلتي ولا، لانه كتحسني ليهم وفي الاخر كيديروا لك بحال هاد البلانات. فهمتي؟ الانسان كاع ما سالا الرزق هذا غيجي عندك وغيقول لك، فهمتي، انا تجي عندك تقول لك سالا الرزق، انا مثلا جاتني الخدمة صعيبة او ما نقدرش على الدراري الصغار او كذا او كذا، فهمتي، بابي بسلامه. mais هما لا، ما كيديروش بوجه داك الطعام اللي شربتي معاهم. وهذا المشكل ماشي غير انا اللي كنعاني منه، تقريبا راه من نهار كنحط لكم يعني ستورياتي انا والمساعدات، بزاف البنات surtout اللي عايشين في الخليج كيصيفطوا ليا صوفيا ما تثقيش، صوفيا راه واخا ديري لهم اللي درتي، راه واخا تحسني ليهم عندك قرصي كذا. كنقول لا راه ما يمكنش، راه انسان راه تعاملتي معاه زوين غيبقى معاك، راه مستحيل غيبدلك ومستحيل غيأذيك. ولكن اكتشفت انه والله الا عندهم الحق، واخا ديري معاهم اللي درتي، فهمتي؟ سبحان الله ما عرفتش. والناس عاوتاني كتبقى حجر وطوب. يمكن انا زهري في هاد المعكسات هادو، هاد الشرفات، هاد العاقصات. شكرا لكم على المشاهده، نتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد وتفاصيل جديده.